حندير دولمه. صباح الخير عليكم، كي صبحتوا لاباس؟ بخير يسلمك الحمد لله يا ربي، نحمدكم نشكرك يا ربي. اليوم حنا نديرو دولمه. راني درت البصل والزيت، دوكا نديرها بيضة، شوية ملح، شوية اوريو. هذا انا toujours انا نطيب بهادو. حتى البرد ونقول لكم شدت الملح هذه، شوية قرفه، ندير شوية قرفه، شوية قرفه، ندير هذه شوية، تجي ماكله بنينه. نخلو البصل يتقلى. وهنا هاني درت la viande hachée تاعي، مازالت غير ملح شوية معدنوس، زدت لها البيض وكلش، ونخلو البصل يتقلى. voilà شوف راني دايرة بوني، درت ماسك لشعري، كنت لكم شوفوا درت ماسك لشعري وانا دايرة، شوفوا دايرة النيل هذاك le sachet هذاك الاخر، ودرت نقول لكم واش درت انا، واش درت نحطكم هنايا باش تشوفوني. درت شوف درت l'huile d'amande، l'huile de ricin، l'huile de coco bio. يا اختي احنا شعري قصيرة هكا. L'huile de coco، l'huile de ricin، l'huile de coco، l'huile de ricin، l'huile d'amande، خلطتهم كامل، ذوبتهم مع البرد هكذا جمدولي ce qui fait. انا ذوبتهم ودرتهم ماسك. وكي درت الماسك ودرت هذا le bonnet de bain هذاك تاع لاستيك، ضرني الريح مع البرد، راسي برد. واش درت؟ حكمت un bonnet، حكمت un bonnet درتو باش يدفي لي شعري. و l'après-midi je prends mon bain ونوريكم الشعر كيفاش يولي، parce que ça fait longtemps ما درتش les bains d'huile لشعري et tout. دوك راني نطيب en même temps راني ندير، parce que غدوه je reprends le boulot الصباح. وها هو ال rouge à lèvres شريتو البارح، très joli. انا عندي problème في les rouges à lèvres، كي ندير rouge à lèvres سناني تعمر rouge à lèvres، ما فهمتش علاه. هذا شريتو mat، شوفوا ما كانش، ها يقعد 24 heures، ها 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 ما كانش والو والو. هذا قلت والله غير نشريه مهما يكون غالي، غير شريتو L'Oréal، شريتو عند normal. دوكا راني دايرة ال bonnet en même temps ندفي راسي، شعرت الشوف باش ما قدرتش. ودوكا راني نطيب لكم شنو البلاطه تاعي كيفاش محلول. ودوك نديرها، عندي القرنون، عندي الفلفل، عندي البطاطا، حنوجدو بصح ماشي للفطور، بالليل فطور عندي، فهمتوني. دوكا راني نقلي في الاخر، راني نقلي في البصل en même temps، نحرك شوية، هاي نحرك شوية. دوك نوريلكم شتو، نقلي في البصل. voilà هاي دوكا هاهي la viande hachée تاعي. شتو على بالكم اللحم مرحي هنايا بيض، مازال غير معدنوس نديرو. هذا ما كنقول لكم، قلت له معدنوس جاب لي الحشيش. ايا ما خليك، ايا ومن بعد كي نبدا ندير نعمر في القرنون وفي البطاطا نوري لكم. وهي سهلة دولمه، ما كاش كل ما يعرفهاش. voilà من بعد راني درت ال bonnet تاعي هكذا، و même temps يدفع شعري ويبدا يحكم فيه، يسخن مع البرد يقعد لي هك يابس. كيف كي ندفيه هذاك الزيوتات كامل يدخلوا في la racine ويمشوا في les pointes. voilà هيا شوفوا كيف جاني bonnet. هيا ومن بعد voilà دوكا راني نقليهم انايا باش نديرهم في الطنجره. ها الطنجره ها هي تسخن، هذا راني نقليهم على نص النار، راني نقليهم نقص النار شوية. voilà ها راني نقلي فلفل وبطاطا، غطيتهم هادو داك الشابوات، كانت الله يرحمها دير هاد الشابوات. ودوكا راني هذا قرنون، هذا فلفل، هادي بطاطا. voilà دوكا انا هنايا واش راني ندير، دوكا واش راني ندير انايا، راني راني نغسل في الدجاج، راني نغسل في الدجاج نحي هادي، راني نغسل في الدجاج. وقضيت باش ندير كلشي، باش كنا نبدا نخدم نجي غير نجبد من ال congélateur كما كتشوفوا، نجي كان سخون. لما لكم ما كانش الماء سخون وكان انا نجمدت هنايا ما نحملش، والله ما نحملها. طفيت الشوفاج. والله يا طفيت الشوفاج. ومن بعد واش درت؟ كي طفيت الشوفاج قلت بديت نخدم الشغل à l'aise. والله العظيم عاود شعلته، ما قدرتش ما قدرتش ما قدرتش ما قدرتش. هنا تخدمي بالماء سخون obligatoire. والله شوفي تخرجي بال couverture برا وقليل عليك وقليل عليك. راني نقلي هادو تاع هذا كامل، نوجدهم ونطيب ونحط. كي نبدا بكري دوكا مع les fêtes et tout كاين شوية خدمه. انا كي كما قالت وحده عندي كي ال marteau بال boulon، والله انا كي ال marteau بال boulon. نرحي الدجاج من بعد نديرلو القارص والملح، القارص ندير الملح. يا اله نوجد فيه كامل هذا الدجاج كامل، راني نوجد فيه نحطو في الساشيات في congélation. ومن بعد واش ندير؟ كي نجي نخمم في الليل هيتو غير نجبد ونطيب. وشاريه البصل هذا préparé، ها هذا البصل ما ندير نميكسي ما ندير والو، باش نميكسي باش نميكسي. هنا الدجاج مقي غير حنا نعاودولو، انا نعاود ليه الدجاج باش يجي مقي وكلش. حنا نعاود بيض، شوفوا الكل، شوفوا بيض لا فيه والو والو والو، بصح انا نعاود له الماء سخون. دوك نديرو القارص والملح ونخليه شوية لو نفطرو كلش، نعاود نشلو نعاود نشلو ونخليه يقطر ونديرو في les sachets congélation. Voilà كما راكم تشوفوا. لا غير باش ندير ليلة يعيطوا لي بزاف تليفون يتكوبالي، وقلت لهم ما تعيطوليش يتكوبالي يتكوبالي يتكوبالي. Voilà عاد اللحم هذا هذا الدجاج هذا اللحم خلاص. 3 ايام هادو اللي نخدم بهم. شوف اللحم تاعهم كي بيض، ما فهمتش انا. Voilà هنا انتو معايا تشوفوا. Voilà هم يتقلاو غير بالعقل. هاي ديك يعني نطيب فيها دوما درتها في اللحم. Voilà هاي ديك راه يطيب غير بالعقل باش يصدر راكم تشوفوا فيها. Voilà حمرت كلش ودرتو دوك تجي الماكلة بنينه كي تحمريها وتحطيه لداخل الطنجره تجي تهبل. Voilà دوكا راهي تطيب غير بعقلها غير بعقلها feu doux. دوك نقص لها parce que عميت الفلفل والبطاطا والقرنون، عميت نشوف كيفاش محمرين. Voilà دوكا نقص النار ونخليها طيب على قانيها وخلاص. Voilà هكا. وهنايا وراني يا ربي دوك نوريلكم السنة. دوك راني نغسل في المواعن اللي راني نطيب بيهم. يا واش نقول لكم، هذه تاع la soupe اللي وجدتها la soupe لليل، نشوف كاش ما ندير معاها بوراك ولا حاجة. هاي ديك كي نكمل دوك نوريكم واش طيبت. Voilà هاني درت كلش هنايا دوك نوريكم. استناو، هاهي درت كلش. نقص النار نقص النار parce que هذا من بلاصتها نقص النار، نديرها على نار قليله. درتها هاي ديك كلش محمر ودرتو لداخل، درت اللحم يطيب معاه. Voilà ونخليها طيب على قانيها. وهنايا راني درت وجدت la soupe لليل. دوك هاد مول الفطور حتى نفطرو كلش نقعد ونميكسيها في هذيك الاخر طيب وتميكسي هذيك، يعني ما نقلقش روحي بها. Voilà دوكا هذه هي واش طيبت. Voilà هذا واش طيبت. Voilà. دوكا نخمل، راني نخمل كامل المواعن اللي طيبت بيهم والقضيان كيما قضينا كلشي tout. راني نوجد كامل ونقعدو نفطرو. ومن بعد هاد الدولمه نخليها طيب على قانيها، نخليها غدوه، و la soupe لليل نشوف كيش ندير معاها بوراك ولا حاجه. voilà، الضو هذا يقلقني. Voilà، ما نقول لكم بقاو على خير وصحة فطوركم. وشوفوا الشي، شوفوا شوفوا، اي يقطر هذاك l'huile de coco. انا درت l'huile de coco nature، واش nature bio، l'huile de ricin و l'huile d'amande douce، وعمرتو درت le bonnet de bain. ها هو tellement برد عليا ما حملتش، درت le bonnet هذا. Voilà، دوك العشية je prends mon bain، وهاي ليك دوك نوريكم كي ندير brushing تاعي ونوريكم. نقولكم بقاو على خير، صحة فطوركم وصحة عشاكم.